وين رانا هنا ال chantier؟ رانا هنا في الماكوني. Tu connais Makoni؟ Ah oui. Si tu connais pas Makoni, tu connais rien du tout. هذا c'est quartier populaire هذا. Le mon frère. طريق تسالة. تسالة. بكري هذا قديم هذا quartier هذا. باش كان معروف quartier تاع ماكوني tu connais؟ شحال يقول لك؟ انت عندك l'historique تاع c'est quartier بصح الظلمة غادي نديك جد المعاصرة بصح. معليش روح normal. روح normal. ظلمه شوية بات. معليش les DZ سمحوا لنا الله غالب الضوء. ماشي شوية راه. كانت عندي la moto كنت نجي نساويها عند واحد هنا يخدم الفيسبا نيشان راح لي اسمع ها هو هنايا. هيا نيشان حداه. هيا حداه. كانت عندي واحد يخدم نعرفه cliquet SBX كانت عندي. هذه اللي en face لينا هذه هي المعاصرة. هذه وين نجي عندها هنا؟ هنايا هذه هنا؟ واه. ها راها ليها. et ça y est très bien. تجي الصباح بالك. لا هذيك الصاله تما salle de musculation. وين معصرة هنايا؟ هذه هي معصرة. هنايا فهو هي ça y est عند تلقنت لي هذه كلش هذه كاع من ال coin حتى لهيه. Très bien. هذا عنده زيت زيتون حر. هذا زيت زيتون. بالك تاني كاش عندي زيت youtubeur ولا تكون منا ولا ويبغي زيت زيتون كيما انا. ماكوني طريق تسالة très bien. سايق ضبط ضبط مناج. قادر تجي منا وتدور حبه حبه. واه تدور انا عند كنت نجيب la moto كانت عندي la moto تاع SBX كانت عندي تما. كانت عندي واحد ال SBX كحلة وجرالي لها صفور تاع كي الشابة هذيك. اوه عينك راني نحكي لكم هذه في les années شو قديمة قديمة. عندها بالك حتى الان راهي يخدم هو يخدم ال cliquet يخدم الفيسبات يخدم الموطيات كبار وكلشي. ويخدم les bicyclettes ويخدم كلشي. ناس ملاح. كنت نجي عند انا نحتولي عليه قالوا لي خاطر كان خاصوني les pièces كنت نروح نجيب لها بياسات تاعها من الوهران. كاش بياسات تاعها هنا قليله. من بعد هذه بحتها باطل ديك la moto اللي كانت عندي. هنا عندها الشحط اللي بغا ياكل الشواء عندها الشحط. Tu connais عندها و tu connais pas شحط اللي. راه وين الداخل. رانا قنبيطه عند الجامعة. dernière fois ثاني درت لهم ارواح الطاكسيات اللي كانوا هنا يقارو هنا مصطفى عند الزواوي هنا هذوك تاع الطاكسيات كانوا تاع عين تريد. يعطيك الصحة. حط انا هذاك عين تريد عاودوا داروهم هنا في الباطو même تاع تسالة. لا تسالة كانوا عند la gare. تاع تسالة كانوا عند la gare. وهنا كان عند هنا كانوا عين تريد. هذوك داروهم في البلاصيطه تاع امير عبد القادر تاع les bus اللي يديروها جديدة هنا تاع قرابة. تاع ال abattoir. تاع ال abattoir. واه. حتى ذاك النهار كنت في قنبيطه هنا كانت عندي واحد الصالحة فكرت قلت كانوا كاين طاكسيات هنا واحد الوقت ما على باليش وين كانوا يدوا دوك الطاكسيات. عين تريد. عين تريد très bien. Les bâtiments Millénium تاني شابين هادو هذيك la résidence هذيك. c'est là هنا بدك تخلص ال parking وتخلص كي يسموه وتخلص l'entretien وتخلص راك فاهم تخلص كلشي. La gare وبشار. La gare وبشار والله بشارين. لا تاغيت. تاغيت ولا لا تاغيت. صباح جينا طحنا كانت وصلنا وقتاش وصلنا سبعة غير عشرة. لا بصح ولا لا شابه. فوتناها bien كاع. لا ايوا والله لا فوتناها bien surtout كي جينا الصباح قهوينا في خاطر ما كانت واحد الفيديو والله ما بعثتها. قهوينا الصباح طريق وهران الصبحية صباح بكره. لا رشقه في ال train على بالك. والله على رشقه شابه والله. وانت ها غادي نبشر ها. هيا نطلعوا لتيغيت chantier 7 تاع الصباح رانا تما. انا نقول لك راك تركب راك 7 تما. 7 راك تما oui. والله 7 راك تما. لا بصح والله العظيم رشقه مليحة والله. شري جيبها وتعمل تعقوله. وياش تاني عندها رشقه تاعها. لا لا طريق لي دوك راها طافية les DZ. Oui. راه فيها الضوء. ملي جا الوالي ضوها علينا الله يضويها عليه في الجنة. راه كانت طافية هذه والله لا كانت طافية والله لا يخلف على مسيو الوالي. كانت طافية pendant tant d'années كانت طافية. بالك واحد شحال هكاك طافية شحال معاه. بالك واحد لامبه واحدة تشعل، parce que هذا طريق واعرة هنا خاوية وفيها les agressions بزاف، parce que يعرفوا بلي البراويه ينزلوا la gare ما la gare la gare la sécurité la sécurité، فاهم؟ نقول لك l'éclairage يكون والله الله يعطيه صحيح، راه ربي جاب لنا والي على حساب قلوبنا مدينة سيدي بلعباس، نعاونوه يا المغني، نوقفوا مع الوالي تاع الولاية تاعنا. l'éclairage يلعب دور السي. غادي نقول لك حاجة، واحد الصبحية نط مويتا نهار رحنا لوهران، تعرف مويتا ما شفتش بلعباس، فاتت هذيك الكاميونه اللي تنقي صباح في الماء، الرشاشه هذيك ما شفتهاش من les années، نقول بالك من الثمانينات ولا مانيش عارف انا ولا بالها كل صباح الرشاشه تاع الماء وتنقي وتستيكي الحية. خلعت قلت هاد اللقطة تاع مويتا ما شفتها، روعه formidable، راك تزعق ولا؟ وحاشاكم les poubelles كان حدانا تما في الحومه واحد القنت حاشاكم يقيسوا فيه الوسخ، يجي يقيس تما وصاي ما كاش poubelle. دروك poubelle واللي ما يقيش في ال poubelle كاينه كاميرا تما، اللي ما يقيش في ال poubelle يفوت كيسموه. واه كيما هكا. علاه سي محمد واه استوى هذا عمي نظام الانسان يفت صوالح. ثاني المواطن يلعب دور ثاني بزاف، يلعب بزاف. انا عندك حب تبغي بلادك ولا تبغي الولاية تاعك تحافظ عليها صاحبي. انت ثاني faut faire des efforts، الوالي ماشي غير وحده. ثاني الشعب ثاني يكون يوقف. القهوة هذه تهم الجميع. ça fait plaisir حنا كيجي واحد يقول لك عندك ما شاء الله بلعباس شابه. دروك راه والي ردها، راه بلعباس راه غير بشوية بشوية راها تولي المكانة تاعها كما كانت. كما كانت باريس صغيرة. والله كنا م classés parmi في الولايات ال cinquième في les années 2000 parmi les grandes ولاية كيما وهران، Alger، عنابه، Constantine. C'est un plaisir. اللي قلنا نتهلاو، اللي الشعب العباسي يوقف، وكي تلقى منكر قال عندك ولا واحد ياكل قال صاحبي في الصوالح ما تقيش هنايا ولا تشرب gobelet وتخليه في الكرسي وتروح. ثانيك هذه طبيعة. وإلا ثانيك الإمام في المسجد ما يقعدوش غير في المساجد. الائمة ثاني يخرجوا في هادو les quartiers par exemple. هادو انا نروح، انا كون جيت امام والله غير نخرج ندور في هادو les quartiers sensibles هادو تحت les bâtiments كلش déjà نقول لهم ارواحوا ندير لهم درس، فاهم؟ خاطش يسمع لك كي تقول له امام يسمع لك، راك فاهم؟ وترد كي يعرف كيفاش يهضر الامام، راك فاهم العفسة كيفاه. Oui هذه الله يعلمنا. امين يا رب العالمين. ربينا ان شاء الله. امين امين. الله يحفظ بلادنا ويحفظ وليداتنا وتحية الجزائر. امين امين ان شاء الله. Chanteur allez يا mon frère، يا DZ تهلاو في رواحكم. Bonne nuit Bonne nuit. هادو مانيس، ها العرس، ها العرس تاع ال chanteur، ها العرس، ها عاود العرس، ها عندك العلام مازال. العلام الابيض، خلينا نشوفوا اللقطة تاع العلام الابيض هذه. يا mon frère خلينا نشوفوا تاع العلام الابيض هذه. شوف هذه اللقطة، شوف. هيا ما بغاش يفوت. انا نقالعوا في العلام. شوفوا العلام، شوفوا العلام الابيض. هذه تاع العلام ال chanteur. Ça fait plaisir، Ça fait plaisir. شوف شوف العلام، شوف با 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 العلام الابيض يا mon frère، يدل على الخير. ايوا ان شاء الله كما قال لك الله يجيب الطيب ما بيناتهم ان شاء الله يا ربي. Oui.